صباح الخير البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير. بديت لكم la vidéo تاعي تاع اليوم من الفطور. نضت نقيت الخضرة تاعي. هنايا حندير معكم وصفه تاع les légumes sautés، خضرة sautée تجي بزاف بنينه، تجي هايلة. هنايا شوفوا درت انايا زروديه ولوبيا ماشطو. هنايا درت شوية بطاطا، هذاك l'étage الاول ما نصوتيها، شغل ندير غير خضرة مفوره، والفوقانيه حنصوتيها. كما تعرفوا البنات، الخضرة sautée لازم ما نطيبوش الخضرة حتى تولي محرحره، نطيبوها نخلوها شوية تتقرمش كما يقولوا باش تجينا الخضرة تاعنا شابه. هنايا كنت رافقت يعني شوية، وش يقولوا لها، شوية كفته. هنا درت لها غير ملح، فلفل كحل، توم بودره، عكري والملح، هذا ما كان. وقليتهم عادي كما كنتوا تشوفوا في المقله، ودرت لهم شوية معدنوس. هنايا كنت يعني كل واحد وش كلا، يعني نوحت شوية مع الخضرة، كل واحد وش درت له. هنا شوفوا البنات، درت شوية زيت ودرت شوية زبدة، يعني الزبدة مغرف كبيرة تكون على حسب الكمية اللي ديروها تاع الخضرة. انا كنت صوتيت الخضرة تاعي، يعني كانت عندي شوية كمية كبيرة، على بها درت الزبدة بزاف parce que هي البنه راهي تما. هنايا انا كنت صوتيت déjà اللوبيا ماشطو وزروديه والبطاطا، حبيت نصوتيهم كيف كيف parce que راح عليا الحال. انا في الحقيقة نحب نصوتي يعني كل حاجة وحدها. هنايا درت زروديه والبطاطا، درت الثوم والمعدنوس البنات، وتكونوا زايدين للنار à fond، وتكون هذيك الزبدة والزيت سخنوا très très bien. غير نشوف هذيك الزروديه بدات تحمر لي، ندير لها الثوم، ندير لها المعدنوس. بالنسبة للتوابل انا ندير ملح، فلفل كحل ورشه تاع الكمون، تمد لها ذوق رائع. وندير لها مغرف تاع القهوة تاع خل. هذا واش ندير انا في الخضرة sautée، هو السر تاعها في هذيك الرشه تاع الكمون باش تجي بنينه. وتاني لازم تخلو هذيك الزيت تسخن très très bien البنات باش تتحمر مليح هذيك الخضرة وتجينا بنينه وتدخل هذيك الزيت في الخضرة تاعنا. شوفوا البنات انا كيفاش جاتني الخضرة تاعي، هذه فورتها برك اللي درت معاها les entrecôtes، mais هذه صوتيتها. شوفوا البنات تجي بزاف بنينه، تجي هايلة، وما طيبوهاش بزاف باش ما تتحرحرش عفوا. هنا هذا هو كان الفطور تاعي تاع نهار اليوم. وجدت فطوري، فطرنا، غسلت الماعن وخرجت ديتكم معايا. كانت هنا l'anniversaire تاع شيخي، خرجت نشري له cadeau، صورت لكم هكا تشوفوا à peu près وشاو كاين جديد. حنا خاطينا جديد تاع رجال، ملي حبت دير cadeau لراجلها، لباباها، لشيخها، ربي يخليهم منا كامل ويرزقهم ربي الصحة ان شاء الله. هنا شوفوا البنات، غير دخلت كنت déjà طيبت ال fond تاع la tarte تاعي، جيت يعني نزينها برك، كنت même la crème كنت طيبتها ودرتها في فريجيدير. هنايا شوفوا كنت طيبتها حمرتها، الوصفة راهي في القناة. فرشتها كامل بال banane، نحب نديرو من التحت، يعني العائلة تاعي تحبها هكا. وهنا بديت نوجد، يعني عفوا بديت نحط la crème، يعني حطوها عشوائيا، ماشي لازم تكون bien bien مسقمه parce que حنديروا لها الفاكهة من الفوق. انا زينتها غير ب les fraises، درتها هكا كيما نقولوا ساير داير هكا les fraises تاعي parce que كانت الحبة كبيرة الله يبارك. يعني كنت نسيي تاني هذاك الحشيش تاعها يقعد فيها parce que هذيك اللون الاخضر يمد يعني نظره شابه la tarte تاعي. هنايا كنت شريت حبه كيوي درتها، كنت حابة نديرها دويره complet mais لا غالب ما كفاتنيش. alors واش درت، سييت هكا يعني نزينها هكا بوش كان عندي، سيت حبيت تكفيني هذيك الحبة. هنايا كملت زينتها كامل ب les fraises والكيوي كيما قلت لكم. ولا la crème تاعي كنت déjà عمرتها parce que ال fond تاع ال moule تاعي كبير، alors كلالي يعني كمية تاع الكريمة، يعني كلاها لي كامل. هنايا كملت زينتها بال banane، يعني قلت لكم قاعدة نزين ونعاود هكا باش نشوفوا شنو هو اللي ديلي، parce que كنت دايرة زعما نزينها في راسي هكا بواحد زعما كيما كنت حابة ندير هكا دويره تاع les fraises ومن بعد دويره تاع كيوي، mais لا غالب ما كفاتنيش. ومن بعد هنا درت لها ال nappage كامل من الفوق كيما كنتو تشوفوا. يعني جات بزاف بنينه وجات هايلة. الوصفة راني دايرتها لكم في القناة، ويعني حبيت نديرها لكم البنات هذه باش تسمى تشوفوا باللي هادوك les tartes صغار نقدروا نديروهم هكا خبزه كبيرة. انا درتها العيد يعني الميلاد. شوفوا البنات جات هايلة وكلاوها. ان شاء الله تعجبكم la vidéo تاع اليوم البنات، وما تنسونيش البنات ب j'aime و commentaire، والى اللقاء البنات في فيديو قادم ان شاء الله. نخليكم تشوفوا la tarte كيفاش جات. شوفوا البنات يعني جات بزاف هايلة وجات بنينه، نتمنى تعجبكم، والى اللقاء البنات، مع السلامة.